سلام البنات، غنتلاقاو في فيديو جديد. اليوم شويه فيه الهضره. غنهضر لكم على لي زاشا اللي خديت ديرنييرمون، مشترياتي، وان بليس غنهضر لكم على لي برودوي اللي ديجا جربت. ما شاريهمش دابا، شاريهم شحال هادي، ولكن غنشريهم وغنعاود نشريهم. دي برودوي اللي كيعجبوني بزاف. منهم اول حاجه هاد سميتو ديماكيون. فريمون سي توب، سي توب، لان ميم هادوك لي برودوي اللي كتكون داير بحال كتكون داير ماسكارا هذيك واتر بروف، ولا دوك لي ماسكارا اللي ما كيطروش دغيا، هذا سي دغيا كيحيدها. ميم هادوك لي روج ا ليفر مات بحال ديال المايبلين ما كيبغوش يتحيدوا فاسيلمون، هذا دغيا دويزه وحده كيحيدهم. المهم غزال. ابري غنهضر لكم على هاد الكوماج. فريمون جربته، عجبني بزاف. سي ان غوماج اكسفوليون غزال بزاف، فريمون غزال. كتخليه في الوجه واحد 5 مينوت بحال هكا 5 دقائق، اي ابري كتغوميه زوين. خديتو من ايف روشي، فريمون زوين. اي ابري غنهضر لكم على لي جيل نيتوايون اللي كنستعمل انا. ان فيت دابا يلا خديت هذا ديال ايف روشي. اوبلا ان فيت دابا يلا خديت هذا ديال ايف روشي، زوين. ديجا كان عندي شحال هادي صافي شي ان هكاك، دابا عاودت خديتو زويون زعما سانسيرمون لي بيان. وكان عندي هذا ديال نوتروجينا، هذا حتى هو زوين. هذا زعما يسالي لي هذا، نقدر نعاود ناخذ هذا، زوين بزاف. فيه هذوك الحبيبات الصغيورين، عرفتي كتحسي به كيغومي لك وجهك، واخا غير كتغسلي وجهك مي كتحسي به حتى كيغومي لك الوجه ديالك، فريمون غزال هذا. ودرت هذا صافا، نقولوا هذيك 6 على 10. المهم هو زوين، كينقي الوجه زعما غيان ادير. مي ملي كتقارنيه مع دي برودوي اخرين صافا. فيه موس، اون موس، اون موس، هو بقى فيه غير شويه، مي حتى هو زوين زعما بارابور والو. راه زوين. مي ولكن الجيل نيتوايون اللي كدوزت غزال زعما غيان ادير، هو ديال فيلوركا، لا مارك فيلوركا. انا غنحط لكم نقلب على ان فيت ما بقاش عندي القرعه ديالو. تقريبا راه قد هذا بحال هكا، ما يكونش بحالو في العرض، قل منه في العرض، مي قدو في الطول هكا. خديته بشي 400 وشي حاجه، 450 درهم هكا. مي راه غزال فريمون. كتكون ماكيي كلشي، كتكون ما درتي لا دي ماكيون لا حتى شي حاجه، كتجي دير حتى هي اون موس، كتجي كديرو كيتحيد كلشي كامل. ميم بارفوا ملي كنغسلو بجيل نيتوايون هادي كيهبط لينا عرفتي داك الكحوله ديال الماسكارا، كتهبط لينا تحت العين، ما كتبقى حتى حاجه. ميم حتى الفوطه ملي كتسحبيها كتبقى نقيه، فريمون غزال. و ديرنييرمون خديت هذا اونتيغي ديال ايف روشي من لا مارك جولد. لا مارك جولد اون فيت راه هو كاين هو لا كريم ديالها بلا لا كريم هي هذه، خديتها هي ولا كريم دو جور. اون فيت في الاول كنت كندير في لورغا، عطات ان ريزولتا زعما سانسيرمون. كتحس بلابو ديالك هيدراتي، كتحس بها ما كتحسش بالنشوفيه، سورتو دابا جاي البرد وهذا، غتبداو مع البرد وهذه كتحس سورتو ملي كتغسل كتبقى هنا ناشف، هنايا كيبقى هنايا النشوفيه، كتحس بالنشوفيه. باغ كونط فاش كنت كندير في لوركا سانسيرمون ما كنتش كنحس بهذا الشيء. ابري درت سيس ديرما، هو باقي عندي كاع السيروم، درت لا غام كامله ديال سيس ديرما. السيروم ديالها هو هذا. كانت عندي لا كريم دو نوي، كريم دو جور، سيروم، سي حتى هي زوينه. وفايته مجربه شنو هي لا مارك لي دو كراي حتى هي زوينه. ودابا قلت نجرب اون فيت ايف روشي سي بور لا بروميير فوا. كناخذ لي جيل نيتوايون، كناخذ لي جيل دوش، كناخذ بزاف عمرني ما جربت. مي سمعت كوم كوا انهم هذا فيهم لي برودوي شيميك ناقصين، فهمتي، هما كيخدموا بدي برودوي ناتوريل. الوغ قلت اون فيت دابا شي اون سيمين باش جربتهم عجبوني. زعما زويونين. فوالا خديت لا مارك، هاد لا مارك جولد. هذا خديته بشي 345، وهذا يمكن بشي 250 درهم.
ما ننساش الشكل ديالو كي داير. انت كتخرج هكا لا كريم وكتبقى تدور هكا كدير على شكل ويد، كتجي هكاك وهذا بوغ الناس اللي باغيين شي ديماكيون لي زيو كيكون زوين، العينين كيكون زوين. كاين هذا فريمون زوين غزال، زعما كيحيد كاع داكشي الماسكارا هذا لانه مخلط بالزيت، زوين بزاف. اي فوالا كاين هذا لو ماسك زويون، زعما كيخلي واحد كيخلي لابو زويونه، كيخليها هذا. انا عطاتني واحد ليكلا فاش درت هذا لو ماسك، عطاني واحد ليكلا زوين للوجه ديالي. وكاينين هاد الديماكيون هذا صافا، زعما ما بينه بين هذا غارنيer سي لو ميور، لان غارنيer هذا بور ميم بور لا بو سونسيبل بور كاع الناس غزال بزاف غارني. مي هذا صافا ما بيهش زوين لابو وي. كاين يمسح، ولكن باش انه تحيدي به شي غوج على ليفغ مات ولا تحيدي به الماسكارا ما كيحيدش. هذا غير على حساب الفون دو تان. الوغ خاصك ديما تهزهم بجوج. هو هذا غزال، هذا باغ كونطخ زوين العينين، كيحيد كلشي ما كيخلي حتى حاجه. مي هذا مجموعين فيه بجوجهم هذا حتى هو مخلط بالماء والزيت. الوغ انا اللي كنت غادا شي بلاصه كنعمر قريعه صغيره كنديها معايا ديال هذا، فريمون سي واعر بزاف. البنات بالنسبه للمكياج غنبداو باول باليت اللي كنحماق عليها وكتعجبني بزاف، سي بيان هادي ديال هدى بيوتي، فريمون غزاله نيود. ان فيت ماشي انا شريتها صافي لونطون، مي غزاله. شو لي كولور غزالين فيها بزاف. شو هادي، انا هذا بحال غوز جولد، كيسطيني هاد لا كولور. ماشي غير هذيك لا كولور، كاع لي كولور كله. شو هادي، المهم انا كتحمقني وكنخدم بها بزاف، سيرتو العرايسات عندي كنخدم بهاد لا باليت. وكاين هاد انا اللي عجبني فيها بزاف وان فيها دايرين فيها هاد لا كولور سي كريم، كتوحد بها اللون فوق لا بوبيير. وكاينين هادو لي ايريزي عرفتي غزالين وفريمون ما كيتحركوش. بارفوا كنديرهم للعريسات من الاول، كنبدا العروسه اللي كان عندها العرس مع 9 الليل كنبدا لها مع 5 العشيه، كيبقى هذاك الشيء قابض حتى الصباح ما كتحركش. ماشي حتى من هذوك لي ايريزي اللي كديرهم كيلصقوا لك هنا ولا ان تروك بحال هكا، نو فريمون واعره. هادي عندي كود كور ديالي هي هادي نيود اناستازيا. كاع لي بالي ديال اناستازيا كيعجبوني، حتى هما فيهم دي كولور زوينين، نتوما فيهم دي كولور زوينين. شو هاد لا كولور، انا كنحمق على لي باليت. شو هادي فريمون زوينه بزاف. انا ان شاء الله دابا غنبدا ندير لي توتو ميك اب بزاف في لاشين ديالي. المهم كاينه هاد لا باليت، كاينه هادي ديال ميك اب ريفولوسيون باش كتعجبني ان فيها هي ديال لي فاراجو، فيها بلوزيور ورخيصه فريمون رخيصه. هادي ب 115 درهم. مازال هادي وديال اناستازيا شويه غاليين. ديال اناستازيا كدير شي 600 هكا، هادي ديال هدى بيوتي شي 850 درهم. كاينين فيها ندوان. هادي تيزو، هادي فيها بلوزيور كولور، داكشي باش كتعجبني. الوغ تقدر دير بها بزاف د الحوايج، زوينه بزاف. ميم كنخدمها بارفوا تل هذا فاغا بوبيير، دي كولور فيها زوينين. كاينين ميك اب ريفولوسيون تا هما عندهم دي باليت زوينين. زوينين زعما ما ندويوش، ولكن ما تقارنوش بحال ما نقارنش هادي مع هادي، انا غيان افوار. هادي راه قلت لكم لي هادوك لي ايريزي ديالها فاش كديرهم كيبقاو لك الليل كامل ما كيطلعوش لك هنا. باغ كونطخ ملي كتكون بحال هاد لا باليت سانسيرمون حتى هي فيها داكشي. شو لي كولور، شو بحال هاد لا كولور مي فهمتي بيغمونتي وكلشي، ولكن ما كيبقاش كيما درتيه في الاول كيبقى الليل كامل. لا هذا تقدر ديروه غادي خرجه ديال ساعتين 3 كانات 3 سوايع بوغ لو كوتيديان، بوغ الخدمه يوميا. تقدر تخدم بلي باليت ديال ميك اب ريفولوسيون زعما زوينين. ناخذ لي باليت الاخرين. هذه ديال نيكس، انا كنحماق
على لا مارك نيكس. كيجيني فريمون نيكس هي هاد لا مارك، راه بزاف اللي ما يقدروش يعرفوها. ان واي اكس فريمون سي اون مارك لي توب، لان لي برودوي ديالها رخاص و ميم طون لا كاليتي غزاله. باغ كونطخ هدى بيوتي ولا اناستازيا راه فريمون غاليين ما يقدرش عليهم اي واحد. مي هاد ايماجين هادي راك خديت ما عقلتش واش خديت لا باليت، مي غتكون 22 اورو 23 اورو بحال هكا. ما في. شوفوا لي كولور شحال غزالين. وا كنحماق. شو باقا ما خدمتش بها، باقا جديده ديال يلاه خديتها، باقا جديده فريمون دي كولور غزالين. كنحماق عليها. عندي هذه ديال اناستازيا، هذه راه معتيه التروازيام ولا اللي شريت ديال اناستازيا، كنحماق عليها فريمون بحال في العراس وداكشي. ما بقاش تهزي لي روج اليف بزاف. هذه فيها كاع لي روج اليف، شي هادو راه ليكيد، شي لي روج اليف كاملين. هاد النوار كنخدم حيت انا في سموكي كنخدم بليكيد، عاد كنخدم بالفار هذا فار بوبيير نورمال. هاد النوار سالا لي حيت كنخدم بيه بزاف لي سموكي بالنوار. فيها لي كولور كاملين غزاله فريمون غزاله. هادي خاص تكون عند كل واحد فريمون. الثمن ديالها حتى هي شي 650 درهم بحال هكا. فريمون اناستازيا وهدى بيوتي راه دايرين الثمن، مي لا كاينه لا كاليتي. مي نيكس كاينه لا كاليتي وناقص الثمن. نيكس عاوتاني اللي كيعجبني عندها هادي ديال كونتورينغ فريمون غزاله، فريمون غيان ادير. فيها كاع لي كولور ديال كونتورينغ، كتخدمي بها كاع انواع البشره. حيت كاينين اللي سمرات راه ما كتخدمش اليوم باللي بحال لي بيضات تقدر تخدمي لها بهاد لا كولور. لا الكونتورينغ كيجي باين. اللي سمره بزاف تخدمي لها بهاد لا كولور. الوغ انا في الاول كنت كنشري مي نيكس عندهم هادي فريمون بوغ لي بروفيسيونيل اللي كيخدموا بزاف. انا ما كنهضرش على الناس اللي كتخدم غير وجهها، وهذه سي با لا بين انها تاخذ هذه. انا الناس اللي كتخدم غير وجهها كنصحها انها تاخذ هادو ديال هولا بينيفيت غزالين فريمون. تا لا كولور فيهم غزاله. راه درت لكم واحد توتو ميك اب بيها تنحطو غزال. شو لا كولور زوينه وما كتبينش داكشي مارون هنا معيق، كتستومبا دغيا فريمون. هادو زوينين بالنسبه للناس اللي باغيين برونزور اللي زوين اللي يجيهم مع لابو ديالهم. هادو ديال لا مارك بينيفيت غير انا دير زوينين. وكاينين هادو ديال نيكس بور لي بروفيسيونيل فريمون. تا نيكس عندهم تا هكا، مي اللي كيخرج على برا ما كاينه في لاسبان، كاينه في بارتو، فرنسا، في باريس، مارسيل، كاع كاينه نيكس فريمون توب. بالنسبه لي فون دو تان زعما انا ماك كتعجبني، ماك ستوديو فيكس هي اللي كنخدم بها. مي ملي كتكون لابو فيها لي زامبيرفيكسيون بزاف فيها وكتكون عروسه، انا كنصح بهدى بيوتي فريمون غزال زعما غيان ادير. واخا هو لا تكستور ديالو ثقيله. هانتوما شتي ماشي ديك لا تكستور اللي كتبان لكم في الويد غادا نازله، شي ثقيله. مي كي بالنسبه سورتو هادوك سورتو الناس اللي عندهم لابو غراس غزاله بور لابو غراس، كتسد لي بور، كتبقى لا نوي كامله كيبقى الوجه ما كيتحركش. مي تا ماك زوين، ماك ستوديو فيكس زوين. عندي لي كود كور ديالي في لي فون دو تان. كاين هدى بيوتي، كاين ماك ستوديو فيكس، كاين استي لودر دبل وير، كاين ناقص جربته ما عجبنيش بزاف. المهم راه كاينين عندي لي فون دو تان ولكن كاينين في البيت الاخر ما فيه لي نوض. نجيبو هذا كناخذو من مرجان من كارفور كومباكت. هادو دي لانجيت فريمون زوين وكنستعملو بزاف، زوين بزاف، حسن بزاف لي لانجيت جربت انا. هادو اللي كنشريهم بزاف، هذا كناخذ فيه ستوك فريمون كيعجبني وكيمسح دغيا زوين بزاف.
وبالنسبه لي هادوك لي باز ديال لي باز اللي كيداروا تحت من المكياج، عندي هذا زوين، مي هذا بور مكياج دو جور زوين ديال يانندوان. هذا راه رخيص كيدير شي 150 يمكن. وكاين هذا ديال بينيفيت، هذا ديال بينيفيت زوين، كدير منه شويه غير في لا زونتي، كيسد لي بور، ما كيخلي سورتو اللي عندهم كيخرج لهم بحال الزيت من وجههم، كيسد هذوك لي بور، ما كيخليش داك هذا اللي بغات دير ليه سكرين. فوالا فريمون زوين هذا. وكاين هذا ديال ماك راه معروف، هذا كنخلطو مع فون دو تان باش كيعطي هذاك سورتو في الليل كيعطي هذاك لو تان غلوي، كيعطي لو تان شويه بحال كيبري، ماشي كيبري ما كيبانش لك كيبري، غير ما كيبانش لك مات فريمون. هذا زوين ستروب فريمون عرفتي غزال. عندي هذا بيش بوغ لابولي بحالي، وعندي الاخر غوز بحال الغوز بوغ هذوك الناس البيضين البلي والقات. وعندي هذا، وعندي هذا ديال نيكس بريسك لا ميم شوز. هذا قلوي بزاف عليه، هذا زايد فيه شويه. هذا الناس اللي كيعجبهم هذيك، ها نتوما بحال هكا، انا نجرب لكم وتشوفوا. هذا ديال نيكس، كنخلطهم مع فون دو طا. ها نتوما شي ملي كدير هي راه كيبان عادي، ولكن كيبان شويه شي كتيبان كيبان ولكن راه ما كيبقاش هكا كيبقاش عاوتاني هكا قلوي بزاف. هذا كيبان مع الضو، كيبان مع فون دو طا كيبان غزال فريمون، كتبان لابو غزاله. انا هادو عزازين عليا ما كنفرقهم. وبالنسبه ندوزو الايلاينر اللي رخاصين، ايلاينر اللي رخاص. هانتو بحال دابا هذا اللي دايره انا دابا ديال نيكس، هذا كيدير شي 7 اورو. هو هذا 7 ولا 8 اورو، المهم ما وصلش ل 10 اورو. هذا غزال، هذا زوين بزاف. اللي كيعجبني بزاف ديال فلورمار، فريمون زوين، كحل وكيبقى لا جورني كامله، ما كيتحركش من بلاصتو. زعما كنديرو طول لي جور في الخدمه، كنديرو غزال بزاف. شي كيداير غزال بزاف. هذا ها هو دير هكا. وعندي ان كرايون ديال فلورمار تا هو زوين فريمون، ما كيضيعش. سي با لي كنديرو كنبقى به زعما لا جورني كامله، ولا بارفوا كنديرو العريسات الليل كامل. هذا ديال فلورمار، ها قلم كيطلع هكا فريمون غزال. هذا زوين بزاف. ديال الحجبان، هو باش كنصاوب حجباني، ها نتوما كيبانوا ناتوريل. هو باش كنصاوب حجبان، هو هذا ديال بينيفيت. فيه هنايا مشطه، وفيه هنايا القلم. هذا زوين بزاف. بالنسبه لي ماسكارا، عندي نيكس بوغ تو لي جور، كندير نيكس. ودابا هادي شي بحال هكا كتجي افي بحال دايره فوسيل، وانتي راه ما دايراش، حيت انا فريمون ما عنديش شفار. كتجي هكا. هادي ديال بينيفيت، غزاله فريمون غزاله، اللي بغى يدير ليها سكرين. وكاينه هادي حتى هي زوينه ديال نيكس، هادي شريتها بشي 7 ولا 8 اورو. شي مشطه ديالها كي دايره، هادي شويه مشطه ديالها غليظه. شي كديروا. وهادي مشطه ديالها رقيقه، هادي كنقدر نتحكم فيها. وهادي اللي كيعجبني فيها هو ملي كنبغي ندير بحال شي وحده شي اون كليونط ولا عروسه ولا هادي، كنكون دايره لها لي فوسيل، هي باش كنمشط ما بين
لي سيل ديالها ولي فوسيل كتلصقهم فريمون. هادي غزاله هادي. وبالنسبه لي زونتي سيرن عندي اول وحدين كنحماق عليهم طاخت لا مارك طاخت. هادو كيكاموفليو مزيان، ما كيخليوش دوك لي غيدول اللي كيبانوا لينا هنايا، ما كيخليوهمش فريمون بمره. ديال طاخت وكاين الثانيه ديال ماك فريمون حتى هي غزاله، فريمون حتى هي غزاله، كتكاموفلي مزيان، كتدرق مزيان لي فوسيل وما كتخليش دوك لي غيدول. و ابري كاينين عندي نفس الدوغري، كاينه نيكس ويا نندوان بحال كيجيوني خفاف او ميم طون كيغطيو او ميم طون ما ماشي شي حاجه اللي ثقيله. نيكس هي نندوان كيعجبوني بزاف. لا بودر اللي كتعجبني ترانسبارونت، ما كتبان بحال ما دايره والو، ما كايناش هذيك بحال البيكين باودر كتبان بيضاء ولا هادي ما كتبان والو. هي هادي ديال ماك ترانسلويسيد هاكي دايره. هادي غزاله فريمون غزاله. هادشي اللي كاينه هادي ديال ميك اب فور ايفر حتى هي كتعجبني، ولكن كتبقى شويه ديك البيوضه، ماشي بيوضه هي ما شارياش بيضه، شاريها باش مي كتبقى شويه باينه ما كتعجبنيش. ان فيت هادي ديال ماك سي بوكو ميو بارابور ميك اب فور ايفر. اشنو كاينه هاد وبالنسبه للناس اللي كيعجبوهم لي بايات ان فيت ماشي كيعجبوهم دابا راه ولاو الا مود، راه رجعوا كوميم الا مود زوينين بزاف زعما سانسيرمون. كاين عندي هاد لا باليت، شوفوا هاد لا كولور راه ما سالاتش، هاد لا كولور واحد الوليد عندي بغيت نخور عليه كامله حيت هادو فريمون غزالين. شوف كي دايرين، شوف لا كولور شريتهم ب 600 درهم 600 درهم. Le vert qui est en bas, il est trop beau, c'est la couleur belle. زوينين بزاف. وشتي فاش كنديرهم زعما سانسيرمون قسما بالله ما كيت و نورمالمون لي باينات خاصهم هذيك لا باز ديالهم باش يلصقوا. هادو نو، هادو كيلصقوا غير كدير ليهم هكا. فوالا شونيت لهاد الغوز اللي يخصو لي ولدي بحال هكا. كيما كندير لهم هكا فوق من العينين كيبقاو اللي كان شوف دي بايط واعرين. عرفتي وسختو فاش كتكون العين مصوبه كيكونوا لي فوسيل وكديرهم. عرفتي كنديرهم العريسات كيفاش كيطلعوا غزالات. دابا نحط لكم واحد لا فوتو ديال واحد صاحبتي ولا واحد العروسه كنت خدمت لها بهاد لي بايط فريمون جاهم غزال وبقاو لاصقين لا نوي كامله غزالين. زعما كاع لي بايط اللي كناخذو خاص هذيك لا باز كدير بحال اون كول ديال لي بايط كنديروا هذيك لا باز عاد كنديروها. هادو نو، هادي زوينه فريمون زوينه. وبالنسبه لي روج ا ليفر انا اغلبيه كندير سيفورا هادو ديال سيفورا عندي بزاف. عندي ميك اب ريفولوشن حتى هما زوينين، مي لي زوينين هما ديال مايبلين، ما عرفتش راه عندي منهم مي ما عرفتش فينا هما ديال مايبلين. عندي العكوره ديال ماك هادو ما نهضروش عليهم غزالين طوب، كيبقاو توت لا جورني، ولكن اللي كيبقاوني توت لا جورني وكتحيدهم الا ما كانش هاد البيوديرما والله ما يتحيدوا لك. هما ديال مايبلين، هادوك المات ديال مايبلين كيبقاو لا جورني كامله. هي خاصك فاش تحيدهم تيضغطي فمك لان كتحس بفمك ولا ناشف كيوليو فيه هادوك الحبيبات. وبالنسبه بحال هاد العكر اللي داير انا دابا هما اللي خارجين دابا نورمالمون خديتو من فلورمار ها اكسترا شاين ويت ليبس زوين عرفتي فيه خديت كاع لي كولور غوز موف روج، خديت لي كولور بزاف. وهادو ديال ميك اب ريفولوشن حتى هما زوينين. هاد لا كولور كتحمقني ديال ميك اب ريفولوشن كتبان نيود غزاله.
هادشي اللي كاين. المهم عندي بزاف ديال لي برودوي نوريكم، ولكن عاوتاني لا فيديو غتجي طويله بزاف. كنهضر بالزربه، ما بغيتش لا فيديو تجي طويله بزاف. كنتمنى انني نكون فتكم ونكون كنت خفيفه على قلوبكم. اي ميرسي بوكو، ونتلاقاو في فيديو واحد اخر جديد. باي باي.